السلام عليكم. وجابك ربي، جي اقعد، حاجتي بيك. ان شاء الله خير. لا لا، خير خير. اش قولك نعملوا comparaison، مقارنة ما بين ال Castrol Empire؟ Comparaison باش تحكي لها مع ال beef اللي صار قبل ما بين ال Castro و Empire Team. تونس كاملة تعرفوا فرعون وحورس، تونس كاملة تعرفوا. جيب لي طفل من زكي تولد يعرفوا ال beef هذاك. تي ليه مانيش نحكوا على ال beef، تي ال beef تونس كاملة تعرف، لكن تو نخلوا للاولاد partie على ال beef. اللي ما يعرفش ال beef تو نسمعوكم حاجة منه. على فكرة الاولاد، راهو ما ربح حتى واحد، لا ال Castro ولا Empire في ال beef هذايا. علاش؟ خاطروا فيه track منه و track منه ما طوالش، فهمتني؟ ال comparaison هذه كيفاش تتمثل؟ تتمثل انت تعطيني احسن punchline وات بتاع ال Castro وانا نعطيك احسن punchline وات وريمات بتاع Empire، فهمتني؟ والاولاد تو يعطوا vote. فكرة كاسحة على الاخر. انا تو نجيب لك احسن بيران بتاع ال Castro وانت باش تجيب لي احسن بيران بتاع Empire ونعمل عليهم comparaison. ذكي وما فماش منها في تونس هذه، حليف انت. مالا الاولاد، نخليكم مع الفيديو هذا يوريكم اللي ما يعرفش ال beef اللي صار قبل ما بين Empire وال Castro، الا انا حضرت لكم احسن بيران بتاع ال Castro. فانات ال Castro تنا عملوا علي جاوكم به. OK، مالا نتعدوا، وانت اكتب punchline وات بتاعك وانا نكتب punchline وات بتاع Empire ونحطوا رواحنا في comparaison. Flow كالطاعون، قالوا في تفرحوا، combat كي فرعون. فرعون ما يعملش قرون كان ما حلش عينه حرس. سرقوا لي ريماتي، Empire مدرسة، MCs خانسة، دغمة مريض بالعنزة. معمر ما تنساش، واللي عنده مع ريماتك توا يحكي معاك علاش. Champion في الشاولين، قصكم في شاطرين، هذا champion مش جايين، جيك جلطة متجلطين. تعين قالوا قص في شاطرين، يا راجل ما تحيش، ما عندك كان ال money اللي تفرق فيه بلاش. Normal تكتلتو، انا جينا نفرتو. انا وانتي تعكس في التصويرة، تكتلكم مش تكتلنا. مسخت ال hip hop، نحي البومبا، قالوا نتاكي. حكتو راب زدت فيه مهلكتو. برقت الروح صح. Déjà محند صاحبي. ربش مجبدك فيه الحم، كان نتنا تو تاكلو ماليه. هذا راب المالية مش للدم، غراب مش صباع وما ياكل اللحم الدم. الوريقة حضرت الاولاد، جاونا بي باهي. قبل ما نبدو اعطيني احسن track لل Castro عامل فيت وجامات، احسن معناتها ال track عامل اكثر views بتاع ال Castro، وحسب ما شفت هو track ما نحيرش، عامل له 15 مليون vues و92 الف j'aime. حومة وزنقي واصحاب اللي حبوني واللي كرهوني يعرفوني ما نحيرش. حاجة كاسحه على الاخر. وانت شنو؟ انا عند بالحسن Empire ال track يقول مرشح نش. نشطحك على القصبة، حشر جلي تسمع، لازم نقول لك يعطيك عصبة. عامل له 6 ملايين vues وقريب 60 ألف j'aime. هذا أكثر track ل Empire، يعني أنا رابحك point، ال Castro يربح Empire point في أمور فيات في track واحد، ما حسبناش الفيات الكل. OK، نتعدوا لل punchline وات والبيران. OK، تبدا انت ولا نبدا؟ بقى يبدا انت. اسمع ال punchline هذا وحل عينيك. ال Castro قال لك مشني متفاضي ورايك فيا مش من شأني. مشني متفاضي ورايك فيا ما هو شي من شأني. افهم انت، حبس لك مخك. اوه يو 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 يو، كاسح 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 على الاخر. باهي، اسمع هذيا في track اسمه فلان بن فلان، قال لك ما نشمش لو خشم ابو الهول. على فكرة ابو الهول ما عندوش خشم. ما نشمش وسخك شم ابو الهول. كاس هاي، لا هاي هاي. باهي، شوف ال punchline هذا كاسح على الاخر، قال لك اسمك في ال carte visite ما يصلح لي كالكاليت. لا باللي تكبرك carte visite باز طبيب محامي موضوع، يعني carte visite بتاعك فتصلح لي كان كاليت سيجار. عايش بهواية معاكم قمة في اللامبالاة، اسمك لي في ال carte visite ما يصلح لي كان كاليت. اوه يو يا بيه، كاسح البار هذا، كاسح على الاخر. باهي، اسمع في نفس ال track في فلان بن فلان، قال لك تونس ترمى هبرة كلها تحب تمشمش، وفهم تمشمش. تونس ترم هبرة، الكل تحب تمشمش. ربي على الحق ما سكتش، جبدني اصلي. cortège حكومة فلومة كي بروس لي. اي باب، ردك ردك. باهي، اسمع ال punchline هذا في track اخر اسمه الكنز. قال لك حتى كي تبدا في بوقال معايا تتعلم الغوص. افهمها، بوقال يعني قبصان متاع مين، معايا تتعلم الغوص. هذه غمقة كاسحة على الاخر. اللي يصحى وقت الفسحة نيكو بمسحة ظهره قوس. مش كي تبدا في بوقال معايا تتعلم الغوص. نعيش ب système المنداف، عصبة ليكو للاكتاف. ابا بابا بابا بابا، كاس كاس. باهي، في track اخر اسمه بعيد بعيد، هذا track قديم شوي. قال لك وحيد فوقيا خير من ساعتين يوغا. فوقيا ما فهمتيش نطقتها صحيحة ولا غلطة، اما وحايدة فوقيا. مرحبا بيك لولاد، خير من ساعتين يوغا، غمقة. شعب سحب قطرة بلعة مسكوك، وحيدة فقون خير من ساعتين يوغا. اوه يو يو، كاسح كاسح على الاخر يا دماغ. باهي، شوف في نفس ال track كنز قال لك 3 نجوم خير لي من الفرد، من وينك نضحك على الشاري بعد ما نبقط القرد. كاسح ولا لا؟ 3 نجوم خير لي من فرد، من وينك نضحك عالشاري بعد ما نبقت له القرد. كاسح، بب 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 بب، تير تيرا. باهي، اسمع هذه في نفس ال track: نخرج منك يا كرش امي وما تجيبي شيء. ما هو المثل ايش يقول لك؟ نخرج منك يا كرش امي وان شاء الله تجيبي عفريت. قال لك وما تجيبي شيء. غمقة وكاسحة ومش normal. نخرج منك يا كرش امي وما تجيب شيء، شكون ميت شكون حي، هوكا عند ربي مقيد. ابا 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 ابا، ردك ذي فهمت. باهي. فازة اخرى فيها تسهويكا، قال لك ما قريتش شديد في المكتب، ليه نكري في centre اخر اللي فيه معناتها مش جوي قراي وكذا. ما قريت الشيتي المكتب، ليه نكري في cent trois، نحسب حتى لل trois. باب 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 باب. track كاس على الاخر. باهي، شوف هذه نخدموا بها، هذه بليدة مش حكاية. قال لك بنت الناس تخاف من الدودة اما تموت على حنش، ومانيش نحكي على حنش الاولاد. كاس. ما تعرفش ما تقارنيش بك تفش، بنت الناس تخاف من الدودة ما تموت على حنش. الاولاد، لان توفى حلقتنا، ان شاء الله يعود عجبكم المحتوى متاعنا، وان شاء الله نطوروا فيه ما خير، وان شاء الله نعملوا امكانيات كاسحه على الاخر، خاطر حسب ما نشوف فيها انا مانيش راضي على الامكانيات اللي نعمل فيها، ك qualité كصوت ككذا. اما ان شاء الله بشوي بشوي الاولاد، ودزوا معانا شوي دزوا معايا، راني انا هو بيدو هذاك، دز معايا شوي وبقدرة ربي نوصل وين نحبوا ونخرج حاجة باهية والحمد لله يا رب. السلام عليكم الاولاد، ما تنساش برشا جامات، مش برشا، مش تحط لي 6، تنساش تعمل لي j'aime و commentaire، حتى كان ما عجبكش تقول كلمة خير تزرنا شوي moral. السلام عليكم.